اليوم الاربعاء وغنمشيو للسوق ديال الاربعاء الفقيه بن صالح، وغادي نديكم معايا كيف العادة باش تشوفوا الاجواء ديال الخدمة وتشوفوا كيفاش كندوز نهاري وكيفاش كيدوز الخدمة في البيع والشراء. وغادي نقربكم اكثر من هذه الخدمة في الاسواق الاسبوعية باش تاخذوا عليها فكرة، ومنها تعرفوا حتى النهار ديال الناس كيفاش كيدوز في هذه الحرارة المفرطة. هذه 6 ديال الصباح كيف العادة، نتوكلوا على الله. اول حاجة الخوت كيف عارفين غادي ندوز ندير المازوط، واللي تا هو طلع وحده وحلف لا باقي ينزل، كيحاولوا يطلعوا بالدرهم ونزلوا ب4 ريال. المهم درنا المازوط شدينا الطريق، واليوم راه كاين معايا واحد الضيف، اليوم مشى معايا رضا للسوق، تا هو اليوم غادي يجرب معنا الحرارة والاجواء ديال السوق، واخا راه مجربها شحال من مرة. المهم راه غادي معنا هو اليوم الفقيه بن صالح حيت اليوم ما خدامش. هنا كنا وصلنا للدخله ديال الفقيه بن صالح، وصلت للبلاصه ديالي. الناس اللي كيسولوني على البلاصة فين كنحط، كاين هذا مول الحصير هذا، انا راني en face معاه، وهو راه كاين في الدخلة ديال السوق حدا مالي الحوت، والبلاصه ديالي هي هذه. une fois وصلنا بدينا كنفرشوا مباشرة في السلعة، donc معاونين انا ويوسف ورضا كنفرشوا. هنا راه كنت كنوقف هاد الشباكي هادو، خديت هاد الطبالي مع هاد السيد هذا جاري باش نحط فوقهم هاد الشباكي، ما تنبغيش نحطهم منهم الارض باش ما يتوسخوش. المهم كيف العادة راكم عارفين الخبز ديال الحلال الاخوان راه تيكون صعيب، ولكن كلشي على ديك البديه، راه ما كتقدرش تفيق مع هاد الصباح، surtout مع 6 ديال الصباح كتحلى الناس، ولكن كتوكل على الله وكتنوض وكتنفض عليك العكز وكتقول يا ربي تيسر ليا، والحمد لله راه كيجيب الله التيسير دائما، غير ما تعكسش ونوض، فهمتي؟ المهم هو انك تنوض. المهم هنا راه حطيت الكراسة الاخوان، كنعاود نحط فوقهم هاد الطبالي. المهم راه كلشي عارفين ال système كيفاش. بالنسبة للناس اللي كيسولوني على الطبالي هادو راهم رخاص، هادو هما اللي كيجيو فيهم الماطر من الشينوا، donc راه رخاص ماشي غاليين. طلعه اخرى ديال البيجامه يلاه جبتها، وانا لقيتوني كنبني في الكيطون، صافي بنيتو ساليتو. اول قرعه ديال الماء جابها لي واحد السيد الله يرحم لي الوالدين، شكرا بزاف، وشكرا لكاع الناس اللي كيجيبوا لي قرعه ديال الماء. هنا راه كنا سالينا التفريشه الخوت، وراه جات بحال هكا، وكيف كنقول لكم ديما الحمد لله معاك كتبدا تفرش، معاك كيبداو يجيو الناس ياخذوا من عندك. الخوت دابا سالينا التفريشه ونتوكلوا على الله، نبداو الخدمة ان شاء الله والله ييسر. توكلنا على الله خوت وبدينا خدامين، والحمد لله حتى فقيه بن صالح ولاو عندنا فيها clients بزاف. شكرا بزاف لكاع الناس اللي جاو عندي ديال فقيه بن صالح وقال لي حنا كنعرفوك وحنا متبعينك، شكرا لكم بزاف واحد واحد، عيالات ورجال، دراري صغار، دراري كبار، رجاله مسنين، شكرا بزاف لكل واحد فرحني. هنا واحد السيدة عاوتاني جابت لي هذه القرعة هذه، شكرا لها بزاف والله يرحم ليها الوالدين. كيف كنقول لكم نزل فقيه بن صالح الله يعمرها دار، والناس اللي جات بينا في بصفة عامة الله يعمرها دار، التعامل ديالهم تيكون زوين زوين بزاف. المهم انا لقيتوني اخوتي مازال خدام، صراحة الحرارة اليوم ما كانتش بزاف، ولكن كان محرك واحد الريح اللي مجهد واللي ما تيخليش السلعة تزكى، وهذا اللي كان المشكل اليوم. هذه 11 الاخوان، السوق اليوم خاوي من الناس ومن الحريفيه، ما عرفتش علاش، واش الناس سافروا واقيلا ولا شنو. المهم السوق اليوم خاوي، تيبان لك انت قليل اللي تيبان لك دايز، يعني السوق خاوي فهمتي، من الحريفيه، من البيع والشري ومن الناس، ولكن حنا باقيين نزيدوا شي شوية واحد ساعتين ونمشيو نتوكلوا على الله نمشيو بحالنا. انا كنت كنوريكم هاد اللعيبة هادي اللي شراها الدري صاحبي عبد الله. المهم هادي راه كيسخنوا فيها وما كيطيبوا فيها، هاد اللعيبة هي فين كتهبط الزيت تقريبا، كيطيبوا فيها اللحم والمسائل ديالها، راه بالضو كتسخن وكيطيبوا فيها. المهم هادي خداها ب 80 درهم للامانة، زعما باش نوريكم كيفاش دايرة. صافي كملنا الخدمة ديالنا الخوت. المهم هنا راه كانوا الناس بداو تيقلالوا شوية، وصراحة السوق ديال اليوم كان ناقص، جاني الجوع الخوت، كليت شي حاجة وولات في واحد القاعدة خايبة ما عرفتش مرض ولا شي حاجة، ولات فاش كتشدني الجوع كيسخفني، يعني كنحس براسي قريب نطيح. المهم كملنا الخدمة ديالنا. دابا الخوت دابا راه 1:30 تقريبا، غادي نبداو نجمعوا دابا باش نمشيو نتوكلوا على الله ونمشيو بحالنا. أو الحمد لله مول مليح باع وراه كي كيقولوا. المهم تنجمعوا في السلعة ديالنا دابا، معاونين انا والدراري، معاون معايا انا يوسف، معاون معنا تا رضا، وراه تا عبد الله معاون معنا غير ما بانش، راه هو اللي كان تيماطي ليا هاد السلعة. صافي جمعنا وغنمشيو بحالنا خوتي، شكرا بزاف لكم. حتى هنا الخوت غادي يكون سالا السوق، ما تنساوش شي تعليق وشي like باش تموتيفيني ونزيد نعطيك كثار، وتلاقاو في الفيديو الجاي. تهلاو ليا في راسكم.